السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناه اكسرسايز ويد حسناء. اليوم باذن الله غادي نكملوا لا سيري ديال الدرس الخامس في الفيزيك، نوايو ماس انرجي. هذا الدرس هذا ديجا كنا درنا فيه واحد ليكزارسيس الاول في هذه لا سيري. اليوم باذن الله غادي نديروا ليكزارسيس الثاني. قبل بغيت غير نذكركم بالانستغرام ديالي اللي غادي تلقاو الرابط ديالو لتحت في صندوق الوصف. اللي بغى يتواصل معايا، اللي محتاج شي مساعده ولا عنده شي سؤال شي تساؤل، مرحبا به في الانستغرام. بالاضافه الى انني كنحط فيه مجموعه من التمارين والحلول ديالهم في مجموعه من المواد بالنسبه الاولى بكالوريا وبالنسبه ايضا للثانيه بكالوريا. نتمنى يفيدكم وان شاء الله غادي ينفعكم بزاف بزاف بزاف. حاولوا ان دوك التمارين تخدموهم ومنها كتشوفوا طرق جداد الحل ديال التمرين. الوغ نبداو بواحد تقديم لهذا ليكزارسيس هذا. L'air contient du radon 222 en quantité plus ou moins importante. Ce gaz radioactif naturel est issu des roches contenant de l'uranium et du radium. Le radon se forme par désintégration du radium, lui-même issu de la famille radioactive de l'uranium 238. Selon l'équation de réaction nucléaire suivante. Alors, هنا طرا لينا واحد la désintégration ديال radium en radon avec l'émission ديال helium. السؤال الأول تيقول لنا quel est le type de radioactivité correspondant à cette réaction de désintégration. Justifiez votre réponse. Alors عندنا هاد الديزانتيغراسيون اللي طرا لينا واش عبارة على يعني اش من نوع، واش بيتا موان بيتا بلس ولا الفا. بطبيعه الحال كنشوفوا على حساب شنو هي البارتيكول اللي تيميسات لينا. كنشوفوا هنا ان هذيك البارتيكول هي الهيليوم. الوغ بما ان البارتيكول ايميز من فهاد لا رياكسيون هذه هي الهيليوم، اذا راه التيب ديال ديزانتيغراسيون غادي يكون هو الفا. الوغ الجواب غادي يكون عندنا على هذا الشكل. لا radioactivité correspondant à cette réaction est alpha, car la désintégration du radium s'accompagne de l'émission d'un noyau d'hélium. وهذه هي la formule chimique ديالها. السؤال الثاني. Calculer le défaut de masse du noyau de hélium, l'exprimer en unité de masse atomique. Alors غنحاولوا اننا نحسبوا لو ديفو دو ماس ديال هاد الهيليوم هذا بطبيعه الحال باستعمال القاعده اللي كنا شفنا في الدرس، وغادي نحاولوا اننا نعبروا عليها بلونيتي دو ماس اتوميك. الوغ اون سي كو حنا عارفين القاعده ديال لو ديفو دو ماس كتساوي لينا الوغ ديتا ام كتساوي زد لو نومبر دو بروتون فوا لا ماس ديال البروتون بلس لو نومبر ديال لو نوترون اللي نقدروا نحسبوه ب ا موان زد فوا لا ماس ديال النوترون موان لا ماس ديال ديك النوايو اللي عندنا رمزوا ليها ب ا زد. غير نذكر بالقاعده وصافي. الوغ من بعد نمشي نعوض. شنو طلبوا مني انني نحسب لو ديفو دو ماس ديالاش ديال الهيليوم. الوغ شنو غادي يساوي بالنسبه لزد ديال الهيليوم هو جوج فوا لا ماس ديال لو بروتون عاطينها لينا في لي دوني هي 1.007 زائد ا موان زد 4 ناقص جوج هي جوج فوا لا ماس ديال النوترون عاطينها لينا حتى هي في المعطيات هي 1.009 ناقص لا ماس ديال الهيليوم اللي هي حتى هي عاطينها لينا في المعطيات هي 4.001. هادشي كامل بلونيتي دو ماس باش في الاخر غادي تخرج لينا هاد دلتا ام بلونيتي دو ماس. الوغ دلتا ام غادي تساوي لينا 3.1 فوا 10 على بويسونس موان 2 unité de masse. السؤال الثالث تيقول لنا définir l'énergie de liaison EL d'un noyau ou calculer en MEV l'énergie de liaison EL ديال الهيليوم. اذا نعطيو ديفينيسيون ديال يعني شنو هي الانرجي دو ليزون. بطبيعه الحال ديفينيسيون عندكم في الدرس، ومن بعد غادي نحسبوا هاد الانرجي دو ليزون ديال النوايو د الهيليوم. Alors, بالنسبة للديفينيسيون, l'énergie de liaison EL est l'énergie qu'il faut fournir à un noyau immobile pour le dissocier en nucléons libres et immobiles. يا اما تحفظوا هاد الديفينيسيون هذه ولا على حسب ديفينيسيون نتوما اللي تعطاتكم في لوكور. هذه صحيحه وحتى هذيك غادي تكون صحيحه.
الوغ من بعد طلبوا منا اننا نحسبوا لينيرجي دو ليزون ديال الهيليوم. الوغ باش نحددوها غادي ننطلقوا من القاعده ديالها. الوغ باش نحسبوا لينيرجي دو ليزون لا غولاسيون ولا القاعده كتقول ال نخليوها ديال الهيليوم كتساوي لينا دلتا ام لو ديفو دو ماس فوا سي او كاري. داكور دابا انا ديفو دو ماس ديجا حسبته هو هذا ديال نيس ديال الهيليوم، فهو اللي غادي نعوض به هنايا. اذا شنو غادي تجيني؟ اول حاجه بعدا نكتبوا هو اون دلتا ام كتساوي ليا 3.1 في 10 على بويسونس موان 2 لونيتي دو ماس. داكور ولكن دابا انا لينيرجي دو ليزون قالوا لي خصني نحسبها بالميف. اذا باش نحسبها بالميف خاص دلتا ام تكون عندي بالميف باغ سي او كاري. داكور حيت من بعد غادي تختزل ليا سي او كاري مع سي او كاري وغادي تبقى ليا ديك لا فالور بالميف. دابا انا باش نحول الميف دلتا ام خاصني نضربها في 931.5. داكور الوغ 3.1 في 10 على بويسونس موان 2 فوا 931.5 ميف باغ سي او كاري. وعاد نمشي نحسبها غادي نلقاها هي 28.8765 ميف باغ سي او كاري. دابا سيدي نمشي نعوض بها. الوغ نعوض بها في هاد لا غولاسيون ال غتساوي ليا 28.8765 ميف باغ سي او كاري فوا سي او كاري. غتمشي ليا سي او كاري مع سي او كاري. داكشي علاش ما عوضتش بها هنايا، انا عارف بلي الا حولت الميف غادي نختزل سي او كاري مع سي او كاري باش تبقى ليا الميف. داكوغ انت مع التمارين صافي كتولي عارف راسك باش غادي تمشي وشنو الخطوه اللي غادي دير. اذا شنو غادي يبقى ليا؟ غادي تبقى ليا لينيرجي دو ليزون ديال الهيليوم كتساوي ليا 28.8765 ميف. السؤال الرابع le défaut de masse du noyau de radon Rn vaut 3,04 fois 10 à la puissance moins 27 kg. السؤال 4.1 calculer l'énergie de liaison EL ديال هاد الغادون. اذا نفس الشيء اللي درت هنا غادي نديرو هنا غير مع واحد التغييرات احنا غادي نشوفوهم. يعني اللي بغيت نوضح لكم اننا غادي نستعملوا نفس العلاقه باش نحصلوا على l'énergie de liaison. alors غادي نطلق ثاني من العلاقه on a l'énergie de liaison ديال الغادون 222 كيساوي لينا لو ديفو دو ماس ديال الغادون فوا سي او كاري. داكور دابا بالنسبه للديفو دو ماس ديال الغادون عاطينو لينا في المعطيات هو 3.04 في 10 أس ناقص 27. اذا ايكوم ديفو دو ماس ديال الغادون كيساوي لينا 3.04 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. لاحظ معايا مزيان هما عاطينو لك بالكيلوغرام. الوغ ما حدهم عاطينو لك بالكيلوغرام فراه ما غاديش انت تبقى تحول الميف وهذيك باش تخرج لك بالميف. لا ما حدهم عاطينك دلتا ام بالكيلوغرام فراه هاد لينيرجي دو ليزون غادي تخرج لينا بالجول. الله يسهل عليكم بقاو تردوا البال لهاد القضيه. حاول دائما تفهم شنو الغرض من هذاك اللي حط التمرين، شنو بغاك انت تعرف. عاطينك ديفو د ماس بكيلوغرام اذا لينيرجي دو ليزون غادي تخرج لك بالجول. وديجا شتي في لي دوني كتلقى بلي ما عاطينكش التحويل مثلا من الكيلوغرام لشي حاجه، يعني ما غاديش تحتاجو داكشي اللي عطاوك غادي تخدم به. ما فارضينش عليك انك تحول لهاد لينيرجي دو ليزون للميف. قال لك حسبها صافي حسبها باش ما كانت. داكوغ زيد دابا يا ضروري ملي لقيت دلتا ام حتى سي او كاري غادي نحولها. داكوغ ماشي غادي نخليها بحال قبيله، خليتها بحال قبيله حيت عارفه ان ديفو د ماس لا حولته الميف باغ سي او كاري تمشي ليا مع سي او كاري. دابا هادي عندي بالكيلوغرام ما سي او كاري حتى هي خصها تحسب، وحتى هي لا لاحظتوا حتى هي عاطينها ليا في المعطيات بمعنى راه غادي نحتاجها. الوغ اي
سي او كاري شحال كتساوي لينا، اولا نديرو غير سي او كاري حتى نسميتو 3.10 متر بار سكوند. الوغ دابا نجي نعوض نيشان. لينيرجي دو ليزون ديال الغادون غادي تساوي ليا 3.04 في 10 أس ناقص 27 في 3.10 وكاغي. إلا حسبت هادشي بكالكول غادي نلقى او ال ديال الغادون كتساوي ليا 2.736 في 10 أس ناقص 10 بالجول. السؤال الثاني من السؤال الرابع، كالكولي لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون دو نوايو. عندنا الهيليوم وعندنا الغادون. الوغ انا باش نحسب لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون غادي ننطلق من القاعده اللي كتمكنني من الحساب ديالها. الوغ انا عارف اولا عندي في الدرس، ملي كنقول انا عارف بمعنى راك شتيها في الدرس، لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون كتساوي ليا لينيرجي دو ليزون على لو نومبر دو ماس ا. الوغ دابا لا بغيت نمشي نحسب لينيرجي دو ليزون ديال الهيليوم، نبداو بالهيليوم، غادي نستعمل هاد القاعده، يعني غادي ناخد لينيرجي دو ليزون ديال الهيليوم على لو نومبر دو ماس ديال الهيليوم. داكوغ، الا جيت نعوض لينيرجي دو ليزون ديال الهيليوم ديجا حسبناها، لقيناها هي 28.8765، وبالنسبه لأ راه هو هذا هو 4. هادشي اللي حسبناه غادي تلقاه 7.219 ميف باغ نيوكليون. شي ما باينش مزيان. دابا حسبنا لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون ديال الهيليوم، ندوزو ديال الغادون 222. الوغ اي لينيرجي دو ليزون ديال الغادون حتى هي نفس الشيء، هي لينيرجي هادي لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون، واخا ما كنقولهاش راه غير كنسى، ولكن هادي لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون، هادي هي لينيرجي دو ليزون الوغ ديال الغادون على لو نومبر دو ماس ديالو. داكوغ، اذا لينيرجي دو ليزون ديال الغادون لقيناها هي 2.736 في 10 أس ناقص 10، ولكن لقيناها بالجول. انا ما يمكنش ليا نخدم هنا بالجول، خصني ضروري ان هاد لينيرجي دو ليزون تكون بالميف. فشنو غادي ندير؟ غادي نحول من الجول للميف. نورمالمون كان عليا نبدا لينيرجي دو ليزون ديال الغادون هي الاولى ونحولها للميف، عاد نجي نعوضها هنا، ولكن ماشي مشكل نعوضها هنا نيت. الوغ شنو غادي تولي ليا؟ عندي 2.736 في 10 أس ناقص 10. انا كنعرف بلي الا بغيت نحول من الميف للجول كنضرب في 1.6 في 10 أس ناقص 13. دابا بغيت نحول من الجول للميف غادي نقسم على 1.6 fois 10 à la puissance moins 13. داكوغ، ثم عاد غادي نقسم على النومبر دو ماس اللي هو 222. هادشي اللي حسبناه غادي نلقاو ديال الغادون كتساوي لينا غادي تساوي لينا 7.702 ميف باغ نوكليون. السؤال الثالث من السؤال الرابع تيقول لنا اون ديدويغ لو نوايو لو بلو ستابل. اذا باش نعرف شكون هي لو نوايو لو بلو ستابل بمعنى من هاد الجوج هادو غادي نشوف شكون اللي عندها لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون كبيره. اللي عندها لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون كبيره هذيك هي لو نوايو لو بلو ستابل. الوغ شنو عندي لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون ديال الهيليوم هي 7.219 ميف باغ نوكليون، وديال الغادون هي 7.702 ميف باغ نوكليون. الوغ شنو كنلاحظ؟ شكون اللي كبر؟ واش 7.2 ولا 7.7؟ اذا باينه هذه هي اللي كبر. اذا غادي نقول ليه الوغ لينيرجي دو ليزون ديال الغادون supérieure à l'énergie de liaison ديال الهيليوم، وبالتالي دونك
شكون هي النوايو اللي غادي تكون بلو ستابل؟ هي الغادون. دونك الغادون 222 est le noyau le plus stable. السؤال الخامس: établir littéralement l'énergie d'état E de la réaction en fonction de la masse ديال radium, la masse ديال radon et la masse ديال hélium. Masse respective des noyaux de radium, de radon, d'hélium. Calculer l'énergie d'état E en joule. إذن أول حاجة غنحاولوا نعطيو ليكسبرسيون ديال هاد دلتا او اون فونكسيون ديال لا ماس ديال الغاديوم ولا ماس ديال الغادون ولا ماس ديال الهيليوم، ومن بعد نحاولوا اننا نحسبوا هاد لينيرجي هادي دو لا رياكسيون اللي كنرمزوا ليها بدلتا او بالجول. الوغ انا شنو كنعرف على دلتا او؟ الوغ دلتا او كنعرفها بلي كتساوي لينا لا سوم ديال لي ماس ديال لي برودوي moins la somme ديال les masses ديال les réactifs، وهادشي كامل مضروب لينا في سي او كاري. مزيان. الوغ دابا الا جيت هاد القاعده هادي نطبقها عندي في هاد التمرين. دلتا او شنو غادي تساوي؟ شنو هما لي برودوي اللي عندنا؟ الوغ لي برودوي اللي عندنا هما الغادون والهيليوم، بمعنى غادي تكون عندي لا ماس ديال الغادون بلس لا ماس ديال الهيليوم. المهم هنا ما كتبتش ماشي مشكل، ناقص دابا هادو هما لي برودوي، قلنا لا سوم ديال لي ماس ديال لي برودوي موان لا سوم ديال لي ماس ديال لي رياكتيف. الوغ بالنسبه للرياكتيف اللي عندنا هو الغاديوم، لا ماس ديال الغاديوم ثم مضروبه ليا في سي او كاري. وبهكا كنكون عطيت ليكسبرسيون ديال ديتا او اون فونكسيون ديال لا ماس ديال الغادون، لا ماس ديال الهيليوم ولا ماس ديال الغاديوم. ثم في السؤال كيقول لنا كالكولي هاد دلتا او اون جول. الوغ نديرو واحد لابليكاسيون نيميريك لهاد الشيء هذا. دلتا او شنو غادي تساوي ليا؟ لا ماس ديال الغادون عاطينها لينا هي 221.970 زائد لا ماس ديال الهيليوم هي 4.001 ناقص لا ماس ديال الغاديوم هي 225.977 ثم فوا سي او كاري. انا علاش عاوتاني ما عاودتش سي او كاري؟ حيت هادشي هذا غيخرج لينا بلونيتي دو ماس وغيخصني نحولو لميف بار سي او كاري، من تما غادي نختزل سي او كاري مع سي او كاري. الوغ من بعد دلتا او شنو غادي تساوي ليا؟ هادشي اللي حسبناه غادي نلقاه هو ناقص 6 في 10 أس ناقص 3. داكوغ. وقلت لكم ان غادي تخرج ليا بلونيتي دو ماس، فخصني انا نضربها في 931.5 باش تخرج ليا بالميف بار سي او كاري، ومن تما غادي نختزل سي او كاري مع سي او كاري وغادي تبقى ليا دلتا او كتساوي ليا ناقص 5.589 ميف، ولكن هما ما طالبينهاش ليا بالميف فخصني نحولها للجول. اذا باش نحول الجول خصني نضرب في 1.60 فوا 10 ولا 1.6 فوا 10 على بويسونس موان 13. الوغ اي دلتا او غادي تساوي ليا هاد القيمه هادي مضروبه في 1.6 في 10 أس ناقص 13 جول. الا حسبت بالكالكيل غادي نلقى دلتا او غادي تساوي ليا ناقص 8.994 فوا 10 على بويسونس موان 13 جول، وبالتالي حصلت على القيمه ديال دلتا او. وبهذا غادي نكونوا سالينا هذا الاكزرسيس هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو درنا في هذا الفيديو. تسناوني في الفيديو الجايين، في لي زيكزرسيس الجايين غادي نقول لكم مع السلامه، وفقكم الله.